السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المخلوقين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إني نمرة يعني بداشي كنا ذكر إن شاء الله نجيبة الفقرة ഒരുപാട് ഗുണങ്ങളുള്ള ഒരു വലിയ ദിഖറാണ് നിങ്ങളോട് ഞാൻ ഇന്ന് ചൊല്ലാൻ ആവശ്യപ്പെടുന്നത് എന്ന ദിക്ർ എല്ലാ ദിവസവും രാവിലെയും വൈകുന്നേരവും ഏഴു പ്രാവശ്യം വീതം ചൊല്ലുക ഒരുപാട് ഗുണങ്ങളുള്ള ദിഖറാണ് ആവശ്യങ്ങൾക്കും മറ്റുള്ള കാര്യങ്ങളൊക്കെ നിറവടിയാകാൻ വേണ്ടിയിട്ടും മറ്റും ഒക്കെ മഹാന്മാരായ ആളുകൾ ഉപദേശിച്ചതും നിർദ്ദേശിച്ചതുമായ ദിക്കറാണ് എല്ലാ ദിവസവും രാവിലെയും വൈകുന്നേരവും ഏഴ് പ്രാവശ്യം വീതം ചൊല്ലുക അള്ളാഹുത്തല്ല കബുൽ ജീമാറാവട്ടെ ഇത്തരം ദിഖറുകളും സ്വലാത്തുകളും പതിവാക്കുന്ന സജ്ജനങ്ങളിൽ ഒത്തക്കിങ്ങനെ അള്ളാഹുത്തലൊക്കെ ഉൾപ്പെടുത്തി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ ഇത് കാരണമായി നമ്മുടെ എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും അള്ളാഹുത്തവല പൂർത്തീകരിച്ച് തെരുമാറാവട്ടെ അമി അറബുല്ലമീൻ വാറ വ്യാധി പോലത്തെ അസുഖങ്ങളൊക്കെ ഉള്ളാഹുത്തവല ഇത്തരം നിഖറിൻ്റെ അക്കുജമുറക്കത്തോടെ ഉള്ളാഹുത്തവല പരിപൂർണ ശിഫ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ ഒരുപാട് ആളുകൾ വിഷമിക്കുന്ന ആളുകളുണ്ട്

وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش الأليم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش الأليم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش الأليم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش الأليم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب الأرش العظيم الحمد لله رب العالمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل على رسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صلاة تنجينا بها من جميل الهوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها قس الغايات من جميل الخيرات في الحياة وبعد الممات <applause> اللهم اشفي أمرالنا وأمرال والدينا أمرال أستاذنا أمرال زواجنا أمرال أولادنا أمرال من أحبنا أمرال من أطعمنا أمرال من أشربنا أمرال من وصوانا بالدواء ظاهرية وباطنية جسمانية وروحانية وشيطانة يا شافي الأمراض اللهم بارك لنا في كل جميع أمورنا اللهم بارك لنا في أهلنا اللهم بارك لنا في أزواجنا وأولادنا وأموالنا وتجارتنا بركة دامة كما بارك على عبادك الصالحين اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من الأجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الدجال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين ورحمتك يا أرحم الراحمين